بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحلقة 111 من السيرة النبوية الشريفة، على صاحبها أفضل صلاة وأتم تسليم، وعلى آله وصحبه أجمعين. وصلنا الحلقة اللي فاتت لبداية غزوة بني قينقاع. النبي عليه الصلاة والسلام أخذ المسلمين وتحرك نحو مكانهم، راح لهم عند حيهم، واستعمل قلنا على المدينة الصحابي أبا لبابة بن عبد المنذر. ولما اليهود لقوه جالهم بجنود ربنا استخبوا في الحصون، زي ما ربنا قال عليهم بالظبط، انهم مش هيحاربوك الا من وراء جدر. يعني هم بيتكلموا بس، لكن ساعة الجد تلاقيهم أجبن خلق الله. فربنا كمان قذف في قلوبهم الرعب، وحاصرهم النبي عليه الصلاة والسلام في الحصون دي 15 يوم. النبي عليه الصلاة والسلام والصحابة الجيش المسلمين واقفين بره، وهو التانيين مستخبين في الحصون لمدة 15 يوم. مش خايفين يخرجوا، ما بيخرجوش يحاربوا، لكن هم متحصنين وراء جدر، وراء الحصون بتاعتهم. وكانوا 700 مقاتل، ومع ذلك ما حاولوش يحاربوا، وهم عندهم السلاح، وهم أشجع اليهود. يعني تخيلوا أشجع اليهود أشجع اليهود اللي في المدينة خافوا يخرجوا يحاربوا، تحصنوا ورا الحصون. فضلوا 15 يوم ورا الحصون مش بيخرجوا، وفضلوا مرعوبين زي ما ربنا قال عليهم بالظبط، انهم ساعة الجد هم سبحانك يا ربي هم جبنة، وربنا بيلقي في قلوبهم الرعب. هنا جه عبد الله بن أبي سلول المنافق، كبير المنافقين، عبد الله بن أبي بن سلول. عبد الله بن أبي بن سلول جاي بقى يتشفع لهم عند النبي عليه الصلاة والسلام. بيقول له راح كده عند سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام ويقول له يا محمد أحسن في موالية، وكررها مرارا، وأسماهم عترته ومواليه. المفروض أنه مسلم، وهو بيقول عليهم عترته ومواليه. في رواية عن ابن إسحاق قال وضع ابن سلول يده في جيب درع رسول الله صلى الله عليه وسلم من خلف، تقريبا شده أو حط إيده جوه الدرع بتاعه من ظهره. فالنبي عليه الصلاة والسلام قال له ويحك أرسلني، وغضب حتى أحمر وجهه، يعني سيبني، شيل إيدك. والنبي عليه الصلاة والسلام غضب جدا. وقيل أنه بعد إلحاح أبي بن سلول ده استجاب النبي عليه الصلاة والسلام، يعني هو فضل يلح عليه، فاستجاب ان هو مش هيؤذيهم، لكن نفاهم خارج المدينة. ودي كانت احسن حاجة حصلت، ان هم خرجوا وسابوا كل اموالهم واسلحتهم، اخذوا ولادهم ونسائهم وخرجوا برا المدينة، نفاهم، وخرجوا ناحية شمال، اتجهوا شمالا كده ناحية الشام. أقاموا بأزرعات، مكان اسمه أزرعات أو أزرعات في الشام. سابوا أموالهم وأسلحتهم وأدوات الصياغة، وكانوا أهل حداد زي ما قلنا، فكان عندهم عدة كويسة كتيرة. فضلت بقى المسلمين أخذوها كنوع من أنواع الفيء، يعني أو اللي هو بنقول عليه اللي هو الفيء من الحرب، يعني غنيمة الحرب. فالنبي عليه الصلاة والسلام اداهم مهلة 3 أيام عشان يخرجوا، وكان محمد ابن مسلمة هو اللي تولى جمع الغنائم من اليهود، طبعا لأن هم ملهمش أمان، وانتوا اتفقتوا ان انتوا هتسيبوا كل حاجة لكن هياخدوها، فلازم كان في حد يراقبهم وهم خارجين. ولقوا زي ما قلنا في منازلهم سلاح كتير جدا، لأنهم زي ما قلنا كانوا عندهم أموال، وكانوا بيصنعوا السلاح ده عشان يبيعوه للأوس والخزرج قبل الصلح ما بينهم. المهم هم كانوا أكتر اليهود أموال وأشدهم بأس. النبي عليه الصلاة والسلام أخذ السلاح، وأخذ من سلاحهم ده 3 أقواس. قوس بيدعى الكتوم، يعني ما بيجي يضرب بيه ما بيطلعلوش صوت، وقوس يدعى الروحاء، وقوس يدعى البيضاء. وأخذ درعين، درع بيقال له السغدية، ويقال إنها درع داود التي لبسها حين قتل جالوت، والأخرى بيقال لها فضة، و3 رماح و3 أسياف. ووهب درعا لمحمد بن مسلمة، ودرع لسعد بن معاذ رضي الله عنهم. هنا بقى لازم نذكر موقف أحد الصحابة الأجلاء من بني قينقاع. شفتوا عبد الله بن أبي بن سلول راح يتوسط ويقول موالية والكلام ده كله،
ويشد الدرع بتاع سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام منتهى الوقاحة وإساءة الأدب. شوفوا بقى الصحابي، موقف صحابي كان حليف لبنو قينقاع قبل الواقعة دي، كان موقفه إيه؟ موقفه تبرأ من حلفه مع اليهود بمجرد ما غدروا الصحابي الجليل عبادة بن الصامت. بعد كده أول ما غدروا هم هو تبرأ منهم. ومش كده وبس، النبي عليه الصلاة والسلام كلفه بالإشراف على عملية إجلائهم من المدينة، وربنا سبحانه وتعالى نزل فيه آية: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض، إلى قوله: ومن يتولى الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. صدق الله العظيم. فرق ما بين الصحابي أو المسلم وبين المنافق عبد الله بن سلول، مش محتاجين نقول إنه في فرق طبعا، يعني مفيش أصلا وجه للمقارنة، لكن قد إيه شرف للإنسان إنه يبقى مسلم وربنا يتكلم عنه وينزل فيه آية. طيب، نتائج غزوة بني قينقاع إنه اليهود بني قينقاع خرجوا من المدينة. يعني الغزوة دي كانت نعمة من ربنا سبحانه وتعالى ونصر وعزة للمسلمين، إنه أخرج منهم اليهود، نفاهم من المدينة، خرجهم من وسطهم لغدرهم بالمسلمين ونقضهم العهد. قيل إن اليهود لم يلبثوا إلا قليلا حتى هلكوا بمنفاهم، يعني فضلوا يعني في المكان اللي اتنفوا فيه وقت قليل وبعد كده ماتوا في المكان ده، ومحدش يعرف ماتوا ازاي، مش مذكور في الكتب، وكل اللي مذكور ان هم ماتوا وبس، هلكوا في المكان ده ومعاشوش كتير. الله اعلم مدى صحة المقولة وايه سبب موتهم لو كانت حقيقية. المهم ان النبي عليه الصلاة والسلام قسم الغنيمة بين اصحابه وخمسها، يعني اقتطع الخمس بحسب التوجيه الالهي لله ورسوله والمسلمين ذوي الحاجات، وخرج إلى المصلى، صلى بالمسلمين، وكانت أول صلاة عيد، وضحى صلى الله عليه وسلم بشاتين وقيل بشاة، والمسلمين ضحوا معاه. وكده خلصت غزوة بنو قينقاع. نكمل الحلقة الجاية إن شاء الله.